السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أهلا وسهلا. والله العظيم على بالكم بلي nous les Algériens، والله les patriotes، surtout les patriotes، الشعب تاعنا et cetera، حنا عندنا العفسات تاع عندنا ربي سبحانه وعندنا القرآن والرسول صلى الله عليه وسلم، وهنا تحبس. حاجة جديدة ما كانش منها. هما راهم يجيبوا العفسات تاع، فهمني، الحديث فلاني من هادي. هادو c'est des psychopathes narcissistes ويحبوا الدم يسيل. الكبير فيهم هو هذاك اللي يسموه دينا. دينا شفتوا l'histoire تاعه، اللحية والقتلى ما القتلى، فاهم؟ ودروك حسنوا et cetera، فهمني. انت يا دهينه راك déjà حكمت على هذه la juge، bon ما خرجش هكذا directement، حكمت على هذيك la juge. نتوما اللي درتو هذيك l'annonce يا اصحاب الرشاد، يا الكلاب، ها يا le groupe terroriste. احنا على بالنا بلي نتوما ها les services secrets arabes، qataristes et français راهم يخدموا معاكم، راهم يعطوكم في التشيبات، وليتو نقولوا حنا هادي millionnaires. خطره خطره تخرجونا بالعفسه تاع عندنا les avocats، فهمني. هاوليك هذاك الكلب هذاك اللي عيطوا له امير دي زاد، les Français حكموا عليه العفسة تاع ما خلصش الضرايب parce que عنده un site تاع الخماج، مسحوها tout de suite في l'Algérie. وواحد خرج هكذا قال لهم بلي انا avocat، oui avocat تاع الامير دي زاد، ايا c'est l'Algérie ما l'Algérie. هي ما كانش منها، كذوبه، وبانت وبان الصح. مديوني راه déjà هضر عليها، راني مسلم على مديوني اللي vraiment مسكين، راه يدي في خدمته. ils l'ont attaqué تاني، على بالك، même في البلاد. donc ما تنساوش بلي حنا تاني عندنا عدو في البلاد، و les patriotes تاعنا راهم يخدموا داخل البلاد وخارج البلاد ويديروا في les vidéos ويكشفوا في هاد الناس. donc حنا شغالين نديرو دروك كيما هذه يسموها قناويه، وهذا اللي يسموه حمودي. هذا حمودي il a fait une annonce، اسمح لي، il a fait une annonce في الفيسبوك، قال لهم غادي نديرو حفلة عيد ميلاد الجزائر 5 juillet. الخاوه جاو كاع، جاو تروكاديرو تعمر. واش دار هو؟ il a clashé l'Algérie بيها، بالشعب تاعها، بالاعلام تاعها، بال gouvernement تاعها، فاهمني. الناس ils étaient dégoûtés vraiment. انا حكيت مع ناس كانوا في تروكاديرو، راحوا من تروكاديرو خلاوهم وحدهم، بقاو une dizaine هكذاك. كانوا بزاف على بالك، كان تقريبا واحد نقول حنايا 200 ولا 300 personnes اللي جاو كاع partout، جاو تروكاديرو باش يديروا حفلة زعما تاع 5 juillet direct مع l'Algérie، 5 juillet تاع l'Algérie، راك فاهمني، la grande poste، feux d'artifice et cetera. هما حاسبين باللي غادي يديروا زعما العفسة تاع كيما راهم يديروها في l'Algérie، فهمني، feux d'artifice في تروكاديرو، فهمني، غادي زعما عيد ميلاد الجزائر تاع الاستقلال ونتفكروا الشهداء et cetera. mais هما داروها العفسة زعما باش يكلاشونا. مالك هذا الكلب هذا اللي يسموه حمودي، هذا تاني دار l'annonce هذيك وقعد ومد l'adresse تاع un juge في l'Algérie، ماشي en France، parce que ما يقدروش يديروها en France، يطيحوا عليهم، هذه c'est interdit، يضربوه ب10 سنين و 200 000 euros amende. شاولا داروها في l'Algérie. وهاد الصوالح هادو les Français راهم واقفين معاهم، يعطوهم كل شيء، عطاهم تروكاديرو. مالك les gilets jaunes ما عطاوهمش التصريح باش يديروا نقول حنايا حراك تاعهم et cetera، ما داروش une manifestation، بصح راهم جايين مدوهم لهاد الكلاب هادو. donc هاد العباد هادو راهم يحوسوا الدم يسيل في البلاد. دروك راهم يتوشوا نقول حنايا في les juges، في les avocats، راك فاهمني. راهم داروها تاني مع les députés، قال لك لازم ترفدوا السلاح وتقتلوا كاع les députés algériens. هادي كون ديرها en France نتايا يحكموا عليك perpète، ما تخرجش من الحبس، t'es un terroriste نتايا. donc حنايا وال gouvernement français ما نتلاقوش، ما نخدموش في رحبه، parce que هذا هما الكلاب، هما الكلاب الكبار، هما اللي راهم يمدوا في les outils، يمدوا في الدراهم، يمدوا. شوفوا هذاك ال clochard هذاك اللي يسموه امير ديزاد، ال clochard هذا، شوف ال matériel اللي عنده، tu vois، matériel غير تاع اذاعة. وهذا السيد ما يعرفش تكتب اسمه، حبه français ما يقولهاش، bonjour ما يقولهاش. وراه تما ça fait 8 ans، 8 سنين je crois. سبحان الله، اللي عندها مانيش عارف انا 30 في فرنسا ما دارهاش. عنده une nouvelle voiture. 22,000 euros. سبحان الله، انت تلايم كاع حياتك وانت تلايم، متزوج، خدام، عندك الاولاد et cetera، يقعد تلايم. انت لازم تلايم، نقول العفسة تاع 100 عام، chaque fois تحط 100 اورو، فهمني، باش تشري طوموبيل جديده. كي توصل 22,000 اورو تكون عندك العفسة تاع 120 عام. وهذا الكلب هذا على بالك tout de suite boum boum، خلاص، c'est bon، ça y est، c'est fini. عنده 22,000 اورو، راح جاب طوموبيل parce que عنده plus. هادو ما يجيش يديروا الحكم هكذا ويحكوا لكم انتم على l'armée، يحكوا لكم على الدولة تاعكم، ولا يقول لك تبونا كورونا ولا تبونا تبون واش راه يدير وهذا ماشي شرعي. يكذب عليك. هادو كاع كلاب يا الشاشره والشيرات، هادو كاع كلاب. هادو بوهم هو الدورو، الدورو يقتل امه، يبيع امه، يبيع، راك فاهم، ما على بالاش بيك. راهم يديروها من l'Angleterre وراهم يديروها من كندا وراهم يديروها كيما هذيك تاع كندا، هذيك قناويه هذيك. روحي نقول لك حاجه، انت يا قناويه اللي مسميتي روحك انت يا جميلة حرشاوي، تصرا فيها حاجة هذيك البنت هذيك la juge اللي حكمتوا عليها انتوما وحطيتوا l'adresse تاعها، تصرا فيها حاجه، انت وهذاك اللي يسموه حمودي، هو تاني داير l'annonce، اللي غادي نباصو عليكم، غادي نباصو عليكم normal. والله ما فيها لا قانون لا rien du tout، ما كانش العفسة تاع liberté، démocratie. راكم تحشونا بهاد الصوالح انتوما. كي شفتو تاعنا ما هضروش et cetera وال gouvernement algérien il a rien fait، اش غادي نقول لك؟ لازم يبوجو، لازم يبوجو. كيعيطوا له le ministre la justice هذا، راهم توشاو له، نقولوا حنايا ال personnel تاعه. باش نقول لك هذا هو، لازم تاني يخرج ويهضر مع هاد الكلاب هادو اللي راهم en France، en Angleterre، au Canada، ويهضر مع les collègues تاعه ويعطيهم les preuves هادو. كاين فيديو، كاين، فاهمني، كاين des articles راهم يديروهم هاد الصوالح، كيما هاد ال groupe هذا اللي يسموه رشاد. Bon، رشاد راهم en France، هادو زعما كون راهم في l'Angleterre هادو كانوا غادي يخلصوها، كون راهم في la Suisse tout de suite يطيحوا عليهم. بصح راهم en France، راهم عند العدو. حاصل العدو تاع l'Algérie هي la France. انا ما نحاسب حتى واحد، انا نحاسب هادو فرنسا، فهمني، les Français هذا، le régime français هذا. زعما لازم حنايا ندير لهم العفسة تاع رواحوا في طابله ونحكوا، tu vois. هذه هي la vidéo تاعي انا اليوم. انا والله انا كي نشوف شي عباد هكذا وصلوا حتى يرسلوا هذوك les menaces تاع la juge هذيك اللي دارت خدمتها، هي ما دير la politique لا rien du tout، راهي دير في خدمتها، راهي تحكم على الخيان، راهي تحكم على الكلاب، راهي تحكم على les criminels، راهي تحكم نقولوا حنايا على les terroristes، راهي تحكم نقولوا حنا على الخماج تاع البلاد. هادي طاحوا عليها وداروا l'adresse تاعها، ما راحوا لهاش العفسة تاع يديروا معاها débat من هادي، عطاوها l'adresse تاعها. هذا le grand terroriste هذا تاع الجمعية اللي عيطوا لها رشاد، هو هذاك دهينه هذا اللي دارها، c'est lui qui tire les ficelles. راه عنده هذوك المبردعين هذوك اللي راهم في l'Angleterre ولا راهم نقولوا حنايا في la Suisse ولا راهم نقولوا حنايا في فرنسا ها وفي كندا، يرسلوا لهم هاد الصوالح هادو، يقول لها ديرها عندك و ça y est، parce que انت ما غاديش يحكم عليك، انت زعما ماشي باينه، يخصك avocat، حنا نجيبوها لك. هادو صحاب رشاد، هادو les terroristes هادو، يقول خصك avocat نجيبها لك، راهم داروها. Non، هذه هي خويا. اش نقول لك؟ تحيا الجزائر. باش نقول لك والله تحيا الجزائر. وحاجه التالية غادي نطلع نقولها هكذا، انت يا قناويه ودروك سميتو روحك جميلة حرشاوي، وانت يا حمودي، هاد المراة هادي la juge كنت صرا فيها حاجه، نتوما اللي غادي تخلصوها، غادي نباصو عليكم. باش نقول لك والله العظيم نباصو عليكم، ما راكمش بعيد، انت راك في باري وهي راهي في كندا. هذه والله غير نباصو عليكم. خماج. Bon، نشوفكم ان شاء الله في un autre vidéo اللي فيه الخير يجيبها ربي. مع السلامه، صحة. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر بلا بيهم، واللي يخرب في l'Algérie يده تنقطع. هذه هي، هيا نشوفكم.